في أحد الأيام زيد إجا عندي على البيت، وأول ما دخل من الباب وقع على الأرض من التعب وقام يشرب كاسة عصير ويسب فيني بسبب إني بعيد كتير والمواصلات صعبة وفي ناس ما بتستخدمش مزيل عرق. وقتها وقفته وقلت له تعرف إنه مزيل العرق ما بيزيل العرق أصلاً. قبل ما نحكي عن مزيل العرق لازم نعرف المفتاحين اللي بيحلوا لغز ريحة الجسم السيئة أصلاً. أول مفتاح هو العرق نفسه. العرق هو سائل بيتكون من أشياء كتير، وفي غدتين في الجسم مسؤولين عن إنتاجه. الغدة العرقية المفرزة أو الإيكرين جلاند اللي بتنتج مي وملح، وعلى فكرة هذا بيخلي طعم العرق مالح. والأبوكرين جلاند أو الغدة العرقية المفترزة واللي بتنتج الدهون والبروتينات. والمفتاح الثاني هو البكتيريا والميكروبات. هل تعلم عزيزي المشاهد إنه جسمك حالياً وفي كل وقت مغطى بآلاف من البكتيريا في كل سنتيمتر مربع من الجلد؟ والعدد لسه أكبر في مناطق تانية مثل الإبطين. اللي بيطلع الريحة مو العرق أبداً، العرق أصلاً ما له ريحة. اللي بيصير إنه لما البكتيريا بتتغذى على هاي الدهون والبروتينات بتطلع مواد كيميائية ذو روايح كريهة، مثل مواد موجودة في البصل والجبنة وأشياء تانية ماني حابب أحكيها. طيب لو نحن بنطلع روايح من أماكن معينة بس مثل الإبطين، ليش بقية الجسم ما بيطلع ريحة؟ ببساطة لأنه الغدد اللي بتنتج هي الدهون اللي بتتغذى عليها البكتيريا موجودة في مناطق معينة بس. عشان هيك بتوصل أعداد البكتيريا الموجودة تحت الإبط إلى مليون في كل إنش مربع. الموضوع مقرف قوي يا زياد. هلا بقى لسؤالنا الرئيسي، لازم نعرف الفرق بين مزيل العرق الديودرنت ومضاد العرق الانتي بريسبرنت، ولا الاثنين بيزيلوا العرق. مزيل العرق بيعمل 3 شغلات ليوقف الريحة. بيكون فيه كحول عشان يعقم الإبط ويقتل البكتيريا فورا، عطور عشان يعطي ريحة حلوة فورية، والجزء الأهم هي مادة كيميائية مثل التراكلوسان اللي بتخلي بيئة الإبط غير مناسبة لنمو البكتيريا أصلا. أما مضاد العرق فبيعمل شغلتين، بيستخدم معادن مثل الألمنيوم والزيركون ليسد الفتحات اللي بيطلع منها العرق أصلا، وبيكون في عطور مثل مزيل العرق عشان الريحة الفورية. لازم كمان نعرف العوامل المساعدة في ريحة الجسم عشان تكمل الصورة في عقلكم. أولهم العمر. الأولاد الصغار ما بيطلع لهم ريحة لأنه الغدد اللي بتنتج دهون ما بتكون اشتغلت في الجسم إلا لبعد البلوغ. ثاني شيء الدايت، ريحة الجسم تفرق شوي على حسب انت شو بتاكل. ثالث شيء الجينات. دول شرق آسيا مثل الصين واليابان بيكون عندهم جين ما بيخلي عندهم ريحة جسم أصلا. رابع شيء النظافة الشخصية. أكيد يعني كل ما تتحمم أكتر كل ما بتكون ريحة الجسم أقل. وأخيرا الاسترس أو الضغط النفسي. لما الواحد بيكون مضغوط جسمه بيفرز كمية من العرق الدهني أكثر بكتير من العادي. نستنتج من كل هالمعلومات كم خطوة ممكن نستخدمها لتخفيف أو حتى القضاء على الريحة بشكل تام. الاستحمام والاهتمام بالنظافة الشخصية، استخدام مزيل العرق ومضاد العرق مع بعض في نفس الوقت، وتعديل الدايت والامتناع عن أكلات معينة مثل الملفوف والبروكولي. في حلول أقوى بس بتتطلب عملية أكبر بكتير وبصراحة متعبة أكثر بكتير، مثل حقن البوتوكس لإطفاء الأعصاب المسؤولة عن التحكم بالغدد العرقية، أو جراحة لاستئصال أو نزع الغدد العرقية.